ما دا اقدر افتح الباب، دا احاول بس ما دا اقدر. اتمنى اطلع من هذا المكان، كلش خايفة. بعيد، لا تخافين، انا وياك ما راح اخليك تحسين بقطرة خوف. خلاص ماشي، بس انا كلش خايفة. اقول خلينا ندور على بالمكان على اي شي ممكن يفيدنا ويخلينا نطلع. okay، شوف شوفي شنو هاي، شنو باي؟ هاي صورة جنى، وهذا السهم يأشر للحائط هنا. okay، وشنو هاي؟ ما ادري، خلينا نمسك الحائط. okay، افتح باب سري، تعالي نطب له، نطب له لو نطلع، حاول نطلع. لا، لازم ننقذ جنى. يلا تعالي نطب له. شنو هذا الممر السري؟ والله ما ادري، خلينا نشوف شنو هذا الباب الحديدي. okay، خلينا نفتحه. okay، خلينا ندخل بيه، هذا مكان همين. okay، هذا الباب الحديدي ادانا هنا، تعالي نمشي شوي. okay، اقول ليش نكمل؟ اي لازم نكمل حتى ننقذ جنى. جنى، الحمد لله لقيناش جنى، انت بخير؟ جنى، جنى عيونها مفتوحة بس ما تتكلم. بعدها اجى سليم الولد الغامض. اوف، اخيرا لقيتكم، الحمد لله انتم بخير. يلا تعالوا نطلع منها بسرعة. okay، نحاول بسرعة نطلع قبل لا يصير شي. okay، بس انتظر قبل ما نطلع، ليش جنى ساكتة وما تتكلم؟ من الخوف هي صارت فيها صدمة بعد ما تقدر تحكي يعني هسه. okay، يلا خلينا نحاول نطلع. okay، بس هاي شنو الورقة؟ شنو هي؟ خلينا نشوفها. مكتوب بالورقة اللي يدخل هنا بهذا المكان لازم يطلع بقلب قوي. فقالت ميرا بصوت قوي: أنا راح أطلعكم هنا.